في منطقة السعدون قريبة على التحرير. هاي مثل ما تشوفون هاي الاطلاقات النارية، هاي على بيتي، الاعتداء على بيتي وتحذيرات. وهاي شوفون هم ذولا يسمونهم قبعات الزرقاء. هاي شوفوا هاي بوشاتهم، هاي الطلقات مالتهم. هذا شوفوا الرصاص، شوفوا الرصاصات مذنب، هذا مذنب يسمونه طارق حارق. هذا شوفوا هذا رصاصاتهم مثل ما تشوفون، هاي بوشاتهم. وهذا منا مثل ما تشوفون هذا الضرب، هذا التجاوز مثل ما تشوفونه واضح الضرب. هاي طلقاتهم. هاي طلقات غدرهم مثل ما تشوفون، رعبوا الأطفال. هاي طلقات غدرهم، هاي طلقات غدرهم. ايش مسوي؟ يا قليل.